خصوصًا الوظائف اللي فيها لقاء مع جمهور، لأنها تعتبر أحيانًا ترى في interchange في نفس الكلمة تنقال social intelligence أو ذكاء عاطفي أو اجتماعي هي نفسها، بس ناس يسموها كذا وناس يسموها كذا، تدرس كلها نفس اللب. فإذا كانت وظيفة فيها احتكاك بالآخرين طبعًا، بس ما تحتاج مثلًا IT مبتهج وسوشيال طول الوقت، إمم. احتياج مختلف يعني من مكان لمكان. أهلًا وسهلًا، حياكم الله. طبعًا إحنا كل فترة يجينا حاجة جديدة، وكلمة أو جملة أو موقف يكون ترند وهو اللي يتكلمون فيه الناس بشكل متكرر. يعني إحنا الآن قاعدين تواجهنا كلمة نرجسي بشكل متكرر، ما نقدر من فينا ما سأل نفسه هل أنا نرجسي أو الأشخاص نرجسيين من حولي؟ فنبدأ كل مرة نقول هذه الكلمة وتتردد علينا في كل علاقة. أيضًا من الكلمات اللي أخذت جدل كمان استحقاق، وأنا استحقاقي وين واستحقاقي وين بيكون. وأيضًا جملة أو موضوع صراحة كان له يعني ترند كبير اللي هو الذكاء العاطفي. ما نعرف وش هو الذكاء العاطفي، هل أنا أتعاطف أو ما أتعاطف؟ هل أنا أكون ذكي اجتماعيًا أو ما أكون ذكي اجتماعيًا؟ هل آخذ الأمور بجدية أكثر من اللازم أو أتعاطف مع الآخرين بشكل أكثر من اللازم؟ اليوم أنا راح أتحدى هذه الفكرة، راح أناقشها بشكل مكثف، راح نفهم تفاصيلها عشان تكون أسهل علينا وأسهل في اكتسابها مع الرائعة دومًا والعبقرية هاجر القايدي. يا هلا وسهلا. شكرًا منيرة، شكرًا. سعيدة إني أشوفكم مرة ثانية مجتمع سيكولوجي الرهيب. وبداية مرة رائعة إنه في كلمات نفسية ومصطلحات تصير ترند. هل لها هذه القيمة فعلًا والّا إحنا نبالغ بوصفها وتكون يعني إمم. معلومات ما هي بذات الأهمية في حياة الإنسان؟ ممتاز. طب خلينا نبدأ الآن من الصفر. إيش هو الذكاء العاطفي؟ هل هو حقيقي والّا كلمة فقط للتسويق؟ طيب حلو. في بعض العلماء تحمسوا زيادة عن اللزوم لكلمة الذكاء العاطفي، فهم حاولوا يطلعوا فروق بين الذكاء العادي اللي يسموه الذكاء التقليدي وبين الذكاء العاطفي، مدعين إنه الذكاء العاطفي حيخلي الإنسان ينجح أكثر من الذكاء التقليدي. رجعت الدراسات مرة ثانية تقول لك ترى هو نفسه اللي عنده ذا الذكاء هو عنده نفس الذكاء. فالمسميات مرة تختلف، لكن في الحقيقة المهارات يعني كأنه عندنا كوكب بس بعدة لغات، إحنا نسميه كذا والناس يسموه كذا، هي نفسها المهارات في النهاية، بس المسميات هذه العلمية هي مدخل لفهم الإنسان لنفسه بطريقة أفضل. كيف بدأت دراسات الذكاء العاطفي؟ إمم. بدأت قبل يمكن 40-50 سنة في الكلام عن المشاعر. كان في علماء يدرسوا المشاعر المشتركة بين البشر جميعا، فلقوا إنه هي 6 مشاعر أساسية: الغضب، الحزن، القرف، الغضب، السعادة، الراحة. فكان من هذه ال6 مشاعر تنبثق كافة مشاعر الإنسان. والمشاعر أحيانا يسمونها ويوصلونها لعدد محدد، ولا يزال الابتكار في وصف المشاعر لا نهائي. لا يزال طالما إنه في فنان، في مبدع، في رسام، في مغني، في قدرة على ابتكار مشاعر جديدة ولا نهائية. فلو بنتكلم من البداية، إيكمان درس المشاعر المشتركة بين البشر. يعني أنت لو رحت أي مكان في العالم حتسمي السعيد سعيد إذا شفت ابتسامته، وحتسمي الحزين حزين إذا شفت ابتسامته، أو إذا شفت حزنه واضح على وجهه. من هنا بدأ دانيال جولمان، أشهر أحد يتكلم عن الذكاء العاطفي، يقول لك إنه الذكاء العاطفي هو المسؤول عن نجاح الإنسان مهنيا. إيش هو الذكاء العاطفي؟ الوصف المختصر في عدة موديلز. الوصف المختصر هو فهم الإنسان لمشاعره، إمم. ثم فهم قراءته لمشاعر الآخرين، والفقرة الثالثة اللي هي أهم من هذا الفهم، الإيموشنال ريجوليشن، تنظيم المشاعر والقرارات بناء على ذلك. أحيانا يكون الإخفاق هو فقط هنا، أنا فاهم إيش أحس، أنا فاهم الآخر إيش أحس، بس لا عندي ولا عند الآخر قدرة على تنظيم هذه المشاعر. فالذكاء العاطفي هو فهم دقيق للشعور اللي تمر فيه كإنسان في مكان العمل أو في غير مكان العمل. أنا الآن حزين، أنا الآن غاضب، أنا الآن غيران. مجرد اعتراف الإنسان بشعوره يعني تنفجر الفقاعة اللي فوق رأسه من القلق تجاه إيش اللي قاعد يعتريني الآن، إيش اللي قاعد يحصل معايا، ليش أنا كذا أحس، ليش ماني مرتاح. تمام. ثم قراءة الشعور الآخر، النصف الثاني من المعادلة، والتصرف بناء على ذلك. ذي الثلاث أشياء هي الذكاء العاطفي.
ممتاز. طيب قبل ما ندخل في تفاصيل الذكاء العاطفي، أنتِ قلتِ إنه الذكاء العادي وهو أساسًا هو الذكاء العاطفي. ما هو أي. أساسًا الذكاء التقليدي مرتبط بنجاح في الحياة، كل ما زاد الذكاء كل ما عندك إنسان ناجح، تمام؟ جاء جولمان قال لأ، الذكاء العاطفي أهم، رجعت الدراسات قالت لأ، ترى اللي ناجح اللي عنده ذكاء تقليدي عالي يكون بالضرورة عنده ذكاء عاطفي. وأنتِ وش تقولين؟ تقولين أنا نفس الشيء؟ أقول إنها مندمجة بشكل ما. مو بأحيانًا نشوف ناس العباقرة اللي يكونون جدًا عباقرة أو عندهم دراسات وأشياء يدخلون فيها، لأ يكونون بعيدين جدًا عن الأشخاص، منعزلين تمامًا، أحيانًا حتى نقاشاتهم معك ما تكون جيدة. هذا برضه حيكون في الذكاء التقليدي مو مرة عالي. الذكاء التقليدي يقيس عدة أشياء، مو بس الأشياء المجردة مثلا الرياضيات أو هذا. أنت تتكلم مثلا عن شخص لو كان متفوق في الرياضيات فقط، هذا مو الذكاء التقليدي الكامل. الذكاء التقليدي الكامل فيه له كثير عوامل. إمم. فاللي عنده ذا اي كيو عالي جدا يفترض انه داخل هذا الاي كيو في اي كيو اللي هو ممتاز. ذكاء عاطفي. طيب الآن ودي ندخل أكثر أيضًا ونتعمق أكثر في تفاصيل الذكاء العاطفي، كيف نكتسبه، إيش المهارات اللي ممكن تجينا، لكن عندي سؤال الآن، أحيانًا تشوفين بعض الأشخاص عندهم تحليلات عن الأشخاص الآخرين بمشاعرهم، فتجين تلقين لِك واحدة ممكن تقيّم الشخص اللي قدامِك وتقول لِك هي قاعدة تحس بالغيرة مني، مم. أو هي حاقدة أو من تصرفها هذا حاقدة، مع إنه أنتِ تكونين معاها في نفس الموقف وما تشوفين هذا التقييم بشكل يعني تقولين لأ ما أتوقع إنه كانت هذه ردة الفعل الصحيحة. هي تدرك الآن أنها هي فاهمة وواعية لمشاعر الشخص الآخر، لكن هي بالفعل ما هي واعية. كيف يكون هذا الفهم؟ انت تفترضي الان انه هذا الموقف حصل امامك، فانت إمم. شايفه انه التفسير مختلف تماما. بالضبط. طيب هنا نكون في اخفاق في قراءه الاخر، بس بناء على اخفاق في قراءه الذات. إمم. لانه انت قاعد تفسر كل الاشياء واحد شيء بناء على موقف قديم حصل وتعيد اسقاطه على الحياه الجديده. فلو في ذكاء عاطفي هنا في فهم شعوري انا الخاص، ما حاسقط على الناس المشاعر هذه المكرره من التاريخ. رائع. كيف أفهم مشاعري؟ كيف تفهم مشاعرك؟ هذا الوقت الكثير جدا اللي تكون قضيته في تحليل حياتك وتحليل نفسك. قبل لا ندخل تكلمنا عن التدوين، كيف التدوين ممكن يساعد الإنسان أنه يسوي ريفليكشن. يفترض في الوضع المثالي في الحياة الطيبة أنه الإنسان بنى ذكاء عاطفي أثناء النشأة مع عائلة تحاكيه محاكاة جيدة، تسمي مشاعر الطفل عند حدوثها. أنت الآن غاضب، أنت الآن حزين، أنت الآن جائع، اللي يسموها مرحلة المرآة. تحاكي مشاعر الطفل فيتعلم هو الكلام عن نفسه. بدون الكلام المثالي هذا لا يمكن أن الإنسان يحصل على هذه التربية المثالية جدا، فيكمل مرة ثانية في المراهقة بعض الأغاني اللي تصف مشاعره، إمم. بعض الأفلام اللي يتعلق فيها جدا. الفنون ككل تقرب الإنسان من فهمه الذاتي لمشاعره، لكن أيضا ما تحطه في فهم الآخر. فهم الآخر ما يعتمد فقط على فهم الذات. فهم الآخر يتطلب سوشيالايزنج، حياة اجتماعية مكتظة بالأحداث إلى تفهم التنوع بين البشر. إمم. فالمرحلة الأولى حقت فهم الذات تتحقق بحوار جيد جدا مع أصدقاء جيدين جدا، بالكتابة عن الذات. كتابة لحالها ما تكفي، لازم تكتب وترجع مرة ثانية تقرأ عشان تعرف أنت كيف فكرت كذا، كيف استنتجت كذا. ثم الموسيقى، الفنون، الأشياء اللي تقرب الإنسان من مشاعره بصفة عامة. إمم. ثم الوضع اللي يعدل اللي يحصل في الحياة أحيانا يكون جلسات مع معالج نفسي يفهم الإنسان هذه المشاعر من جوا المكتظة كيف يفككها ويتعامل معها. ممتاز. يعني لما أنا أجي أتكلم عن الذكاء العاطفي أنا أقول لازم يكون عندي وعي وإدراك أكثر بمشاعري. المرحلة الأولى مشاعري. مشاعري هل أعرف لازم مسبباتها إلى تريجر الجذر الأخير؟ بالضبط. شفتي التمرين المعروف حق 7 وايز أو 5 وايز؟ ليش ليش ليش، تسأل نفسك أنا أحس كذا ليش، إمم. عشان كذا ليش، إلين توصل للجذر حق الشعور. لو فلت منك هذا الجذر فلتت كل عملية الانعكاس الذاتي، ما تعرف. بس لو عرفت تنتقل بالوعي حقك، هذا النوع من السلوك يسبب لي هذا الشعور، وهذا الشعور ناتج عن شعور قديم أنا أحاول أتجنبه.
فتوصل بالفكرة ورا فكرة ورا فكرة، تتسلسل الأفكار في ذهنك إلين تفهم نفسك فهم جيد ثابت. يستحيل أن يحصل هذا الشيء وأنت طفل مثلا. مم. وإذا أنت مراهق أيضا، كل مشكلات المراهقة هي أن أنا ماني قادر ألاقي أصدقاء مثلا جيدين، أو أتفاعل مع أصدقائي، أو أكون موجود لهم. كل دي المشكلات تكون ذكائك العاطفي. طيب صعب يعني طبعا أنا لما أجلس بيني وبين نفسي وأفهم المشاعر فكرة فكرة، ويعني أرجع للأخير إلى جذر هذه المشكلة. طيب وبعدين؟ حلو. إيه هذه الفقرة الثالثة emotional regulation. ممتاز. بناء عليها أنا إيش أتخذ قرار. ترى في ناس كثير خصوصا اللي عندهم تفكير تحليلي غرقهم فقط في التحليل. ليش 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 ليش؟ طيب ما تفيدك المعلومة هذه أبدا إذا ما وصلت للفقرة اللي بعد اتخاذ قرار بناء على هذا التحليل. اتخاذ القرار مثلا أتجنب ذا الموقف مرة أخرى، ولا أبني نفسي بقدرة على التعبير، مم. ولا أسعى لتحسين حاجة معينة. إذا ما وصلت لمرحلة اتخاذ القرار بناء على تحليل الشعور، فكل عملية التحليل لا معنى لها. طيب ايش رايك ناخذ مثال؟ خليني أعطيك مثال. يلا. مثلا أنا شخص قلق جدا في مجال العمل، وأشعر بتنافسية شديدة مع الأشخاص، وهذا القلق مستمر بشكل متكرر حتى في فترات الإجازة وفترات مختلفة من حياتي، وكل نطاق تركيزي يكون قلق اتجاه العمل واتجاه إمكانياتي. حلو. وين الوعي هنا؟ أنا مدركة أنه عندي مشكلة وعندي مشكلة في القلق. كيف أصل لمرحلة أني أحل هذه المشكلة؟ هذه مقولة قرأتها أول أمس لكافكا، إنه مم. تعلم الإنسان في الحياة هو تعلم النفاق الاجتماعي. تعلم النفاق الاجتماعي. فأنت حبة حبة حتعرف وين تحط نفسك في هذه الدنيا. تتكلم عن التنافس. طب التنافس خليني معناها أقول لك حاجة قبل النفاق الاجتماعي. في أحد اللقاءات اللي أجريناها أنا وأنت يوم تكلمتي عن يعني أنا حسيت أن هذا النفاق الاجتماعي بياخذ نفس المجرى. تكلمنا عنه لازم الواحد شوي يقلل من الكرامة تجاه المدراء والأشياء هذه، فهي بتدخل في نفس النطاق. لا، هي هنا مختلفة الحين، في شيء مشترك أي صح. بس أنت الحين تتكلم عن التنافس. يعني أنت ممتاز تصحى من الصباح وتقول أين موقعي من هذا العالم. بالضبط. أشعر بالتهديد، ربما موقعي لن يكون موقع رائع. جسمك يقول لك تفضل القلق بناء على هذه المخاوف. أنت الآن حللتي، قلتي كلمة ذهبية، قلتي إمكاناتي. شكك هو في إمكاناتك. مم. هنا اتخاذ قرار. إمكاناتي تحتاج تعديل، إمكاناتي تحتاج لحاق بأهداف أخرى. فالتحليل يقودك إلى معنى محدد. هنا إيش تشعر مثلا بإمكاناتك؟ إنك محتاج تاخذ شهادة أفضل، إنك محتاج تزيد شوي من بعض المهارات، تنقص شوي من الاستعراض. الريجوليشن هي إنك إيش تزيد إيش تنقص. أو تنظيم المشاعر اللي هو الفقرة الثالثة من الذكاء العاطفي، إيش اللي أنت محتاج تغيره فعلا. مم. بدون اتخاذ قرار لا معنى لكل عملية التحليل. القلق هو إفراط في التحليل بدون اتخاذ قرار. طبعا كذب وادعاء إن نقدر نتخلص من القلق بهذه البساطة. مم. أوكي، لكن لابد من الوصول لهذا الكونكلوجن من التفكير من التحليل. ليش أشعر بالتنافس لهذا الدرجة؟ لأني أنا عندي طموح، أبسط حاجة. طيب ليش الطموح هذا يسوي لي مرارة؟ هنا تبدأ تشوف إيش عقدتك في التنافس. إيش الشيء اللي تتجنب إنه يتكرر؟ الخوف من تكرار المعاناة. هل تتجنب تكرار المقارنة؟ هل تتجنب تكرار مواقف سابقة تشعر فيها بالضعف؟ هل تجعل نفسك أقوى عشان ما تشعر بالهشاشة هذه مرة أخرى؟ هل المجتمع يتقدم بشكل مرعب ومحتاج أنا أني أبذل قصارى جهدي؟ نعم، المجتمع يتقدم بشكل مرعب، وهذا جزء من المدنية أصلاً. مم. ما فيها استقرار. المزرعة والقرى فيها تسارع شديد جدا ما يسمح لك أحيانا باللحاق. يصير في هنا قرار ثاني، اتخاذ قرار ثاني. هل أيأس من بعض الأشياء ولا أغير أهدافي؟ طيب قبل ما نغلق يعني فكرة الوعي بالذات، مهم. أنا عرفت كل هذه الأشياء ووصلت لحل التساؤلات وعرفت الجذر الأول في المشكلة. كيف أبدأ وأيضا عملت على تحسينها، لكن لا زال هذا القلق مستمر. مم.
أنا قاعدة أحسن لكن لا زال مستمر. كيف أوصل لهذا الرضا؟ كيف أوصل لهذا التوازن يعني والرضا بالإمكانيات والإدراك إنه أنا قاعدة أشتغل على هذه الأشياء. هذه الفقرة الحزينة هي فقرة فقد. أنا ما عندي هذه الفرصة. أنا وجدت نفسي مثلا في هذا المكان، أنا أرث هذا المكانة في المجتمع، فهذا أقصى شيء الآن موجود. في الأحلام يعني الطموح لازم يوصل للشمس، أوكي؟ بس في التسامح مع الذات عند الإخفاق لابد من الرحمة. هذا اللي أنا أقدر عليها الآن. تمام؟ ارجع للسؤال مرة ثانية. كيف أنا أوصل لمرحلة هذا الرضا؟ بإنه خلاص أنا عارفة وقاعدة أستمر وقاعدة أسعى، بس خلاص أفكر أو أقلل من التفكير في المنافسة، أقلل من التفكير أو أقلق من بعض الأشياء. ضرورة الرجوع للمواقف القديمة اللي تخلي القلق مستمر. لما القلق ما يعكس الواقع، لما تكون أنت إنسان مستقر مهنيا يبدو على حياتك الرضا والاستقرار، المفروض أنك ما تخاف لهذه الدرجة. ضحكتني بنتي تتكلم عن هذا الموضوع، إنه إحنا يفترض إنه إحنا في السعودية عندنا فرص جيدة، ليش نخاف لهذه الدرجة على العلامات؟ هذا السؤال أحيانا تشوف الطلاب يقتلون أنفسهم. طب دقيقة، في الفرص موجودة، ترى مي واحدة فرصة حنتقاتل عليها جميعا. بس كيف تكلم إنسان وهو صغير ما شاف من الدنيا فرص، ما شاف من الدنيا شيء يرضيه لسه إنه الحياة جيدة؟ عشان كذا أصلا بالخمسينات يقل القلق عند الإنسان. خلاص شاف إنه الدنيا إيش بتعطيه، شاف إنه مو ميت جوع. كل إنسان عنده أسطورة يحكيها نفسه. أنا ممكن في أحد يقول لك أنا أخاف إني أكون يوما ما بلا مأوى في الشارع. هذه الأفكار المضخمة اللي يجيبها القلق هي قراءة لفكرة صغيرة إنه أنا لسه ما لقيت مكانتي في العالم. فاليأس إدراك معافى، بس في الوقت المناسب. لما يجي اليأس بشكل مبكر جدا إخفاق للذات. لما يجي اليأس في موضعه وأفقد أوكي هذه المهارة ما عندي، حانبسط باللي عندي إيش ما كان. بس تجارب. طيب بما أنه عندك استشارات كثيرة من هذا النوع، أعطيني مثال عن استشارة قد مرت عليك إن وجدت يعني، أو ننتقل للمحور الثاني. كنت حاسة على طول من أول ما سمعت الاستشارة من هذه الشكوى أنها متكررة جدا، وحسيت أنه في قلة في الوعي عن الذات. إيش ممكن أكثر المشاكل اللي ممكن ما يعني دائما نترك المجال مفتوح للتقييم بحيث أنه ما يكون في حكم مكرر أبدا، لأنه كل قصة فريدة مهما كانت غير فريدة في فرادة عجيبة في الإنسان. لكن لو في شيء دائما ألاحظه ما ينتبهوا له الناس، يقرأوا شعور الآخر بشكل معاكس جدا للسياق. مثلا يقول لك مديري غاضب، مديرك الآن محتاجك. أنا أقرأ السلوك هذا نفسه أنه احتياج، أنت قرأته أنه نفور. أحيانا تحدث أمامي هذا المواقف. فقراءة الإنسان للسلوك الآخر مبنية على مخاوفه وإسقاطاته إذا ما كان عادل في أنه يفصل هذه الاثنين. من الأشياء اللي دائما تتكرر أنه تفسير الجفاف في السلوك أنه كراهية. هذا قدرته. كان في اجتماع وكان في وكيل وزارة، عجبتني الكلمة مرة عجبتني، يقول كل موظف يبغى تقدير. أنا بالنسبة لي هو هنا حط الرولز للمؤسسة كاملة. أنا بالنسبة لي قبول عملك هذا تقدير كافي. يعني قبول عملك لك، قبول عملك، أنت تجيب تقرير أنا قبلته انتهينا. أوكي. هذه لغته هو للتقدير، إني أنا قبلته ما رميته مثلا. فأنت تخيلي توقعات الإنسان بناء على ذلك. في إنسان يبغى على كل عمل يقدمه مدائح، بس هنا قاعد يقول لك إنه هذه ثقافة المؤسسة، مجرد قبول العمل هذا تقدير كافي. وقال كلمة حقيقية، يعني قال أنا كيف حأشكر كل أحد على حدة؟ شكرا لكم جميعا خلصنا. صحيح. فقراءة السلوك يعني مثلا هذا إنسان مشغول جدا، ما حيفضى إنه يقول لي شكرا بشكل خاص على كل عمل، لكنه يثق فيا، يثق فيا إني أسوي أعماله. هذه قراءة لسلوك الآخر منصفة. رائع. هذا يعني حقيقي بيقودني للمحور الثاني، بأني كيف أفهم الأشخاص وأكون ذكي عاطفيا معهم بإدراك مشاعرهم. لما نجي نقول مثلا هذا المدير
قاعد يقول لك لا أنا كيف أساسًا أقرأ كل هذه الأشخاص، فهو تعامل بشخصيته أنا مجرد قبولي لعملك وما أراجعه لك هذا يعني قبول، فالمفروض أنت تفهم كيف أنا أقبل، لكن يجيك أشخاص آخرين لا هذا المدير غير جيد، غير ذكي، ما قدّرني بالطريقة اللي أنا أحتاجها، أنا كشخص ممكن أحتاج التقدير كشكرًا أو تبتسم لي لمّا تاخذ هذا التقرير، شخص آخر يقول لك لا أنا أنتظر نهاية السنة بونص. قدّرني ببونس، أو شخص يقول أنا تقدّرني مثلًا في تكريم معيّن. إمم. وين هنا وين الحد بين هذول الشخصيات؟ ما في حد، في تقبُّل للقدر إنه عندك هذا النوع من الإدارة وهذه الثقافة، لمّن تدخل مؤسسة جديدة أنت ما تفرض قيمك الخاصة واحتياجاتك، أنت تقرأ ثقافة المؤسسة وكيف تعتبر التقدير تقدير. فاحتياجات الناس مختلفة، ممكن يكون الHR أحيانًا عنده هذه الفرصة إنه يعطي لكل أحد تقديره المناسب، لكن في الواقع مو هذا الموجود. فبعض الأشياء اللي تحتاجها يجب أن تسأل عنها، مثلًا أنت محتاج feedback محدد، اسأل عن feedback محدد، ممكن ينزعج مديرك إنك تسأل عن feedback وممكن تتفاجأ إنه يكون negative مرة، يعني لو ما سألته أحسن. اسعى لاحتياجاتك، اسعى لها، لكن اقرأ المؤسسة كمان، اقرأ إيش الموجود في الثقافة هذه، وبالتالي تفهم الآخر، هذا تعبير بالنسبة له كافي، مختلفين إحنا جدًا. إمم. طيب لو كان يعني أحيانًا في بعض الأعمال تعطيك مجال إنِّك تفكرين في مشاعر الآخرين، وتعطيك مجال إنِّك تفهمين الشخص الآخر من زميل أو من مدير، لكن في بعض الأعمال أنتِ مضغوطة أساسًا في كومة هذا العمل، وأيضًا تدخلين مع مدير غاضب، ومع زملاء عمل كلّهم مشاكل، كيف أنا أطلّع كيف يكون هنا الوعي عندي؟ الوعي عندك يكون بفصل نفسك عاطفيًا، كيف؟ يحصل اللي يحصل دون أن يؤثر فيك، كأنك تكون مع حيوانات ضارية لكن تنزع أنيابها وتنزع مخالبها، فأنت موجود مع المجموعة هذه بس بثبات عاطفي مرة كبير. الثبات العاطفي هذا أخذ منك جهد كبير وأنت لحالك تبني نفسك عاطفيا، بحيث أنه ما تسوي ميرورينج، ما تحاكي الناس في اللي هم فيه، تركز مرة ثانية على العمل الموجود. فعزل نفسك عاطفيا قد يعني أحيانا أنه انعدام تعاطف. إمم. انعدام التعاطف في بعض الأوقات في بعض الأماكن ضروري للنجاح، ضروري. إذا كانت بيئة زي كذا الكل فيها دائما غاضب، دائما في تنشن كذا عالي، إمم. فأنت يعني الطبيعي إنك تتأثر، محتاج هذا العمل وما تقدر تسيبه، من الضروري أن تفصل نفسك جدا. هذا الفصل يحدث بحالة سكون مرة عالية توصلها مع نفسك، تهدئة خاصة، تمارس الأشياء اللي تخليك رايق جدا. وأكيد مر عليك ناس يحصل اللي يحصل حوالينهم ما لا يعبر داخلهم، ويصير هذا الهدف، الوصول لهذه الدرجة من البلادة تجاه الآخر. كيف؟ لأ حقيقي أنا كيف أفصل نفسي عنهم؟ يعني أنا ممكن جا في بالي أو أكيد كلكم جا في بالكم بعض الأشخاص، لكن حتى هذول الأشخاص تحسينهم منعزلين تمامًا، يعني يجي في سماعات معينة، يكون أساسًا شُفتِ الأشخاص هذول اللي نتكلم عنهم اللي يكونون عازلين أنفسهم من البيئة، بسبب إنها البيئة toxic، تشوفينهم أساسًا هم حتى مو قاعدين يتفوقون. لكن بينما الأشخاص الثانيين اللي حتى لو ممكن شوي دخلوا في كومة هذه المشاكل ممكن يكون في عنده تفوق أكثر ويعني ارتقاء في بعض المجالات أو على الأقل انتقال لمجال آخر. أرسطو يقول الفضيلة إمم. هي وسط بين رذيلتين، إمم. في تبلد تام رذيلة، وفي تفاعل تام رذيلة، في شيء في النص. الشيء اللي في النص هذا زي لما تكون مثلا بعض المسابح فيها نظام تصريف أو الشلالات أو النوافير، في نظام تصريف مستمر وفي نظام سقاية مستمر، والماء منسوب الماء لا يتغير، هذا المطلوب أنك تكون فيه، في قدر من التفاعل مع المحيط وفي قدر من الانسحاب عن المحيط. كيف توصل بالمديتيشن مثلا لدرجة ريلاكسيشن فيها كنترول كامل على أعصابك قبل لا توصل للناس؟ هذه ما تحصل. آخر فقرة هي الوصول إلى الآخرين، لحالك تستطيع أنك تهدأ تماما، ويحصل هذا الشيء خلال 2 3 4 من التدريب اليومي على الاسترخاء. فأول شيء تتعامل مع نظامك العصبي، أنه أرجوك اهدأ،
لا تسوي ردات فعل مبالغة مع كل حدث. مم. وهذا الشيء مو بالأفكار فقط، مو بالحوار عن الموضوع، لا، نظامك العصبي لازم يهدأ عن طريق الاسترخاء. طريقتك في الاسترخاء المفضلة لك كيف ما كانت، بس المديتيشن جيد. مم. تمام. 3 شهور إلين يصير عندك ريفلكس مختلف، لأن مخك ما عاد يجيله تريجر بنفس السرعة. وأحيانا تحصل أنك ترجع من إجازة أهدى، ما تستفزك الأشياء بنفس السرعة. ده المطلوب. مم. إذا وصلت لهذه المرحلة، وهذه المرحلة ما تتوقف، التهدئة في كإنسان، التهدئة لازم تكون سلوك يومي، لازم يكون عندي دائما شيء يهدئني، فما أتفاعل مع المحيط لهذه الدرجة. يمكن من الأشياء تخلي الناس تنغمس في التدخين، في كثير من الأشياء الإدمانية، هو محاولة التهدئة، لأنه هذه الأشياء تعزلك، فإذا انعزلت غصبا عنك تهدأ من جديد. مم. إذا وصلت مرحلة تهدئة تراكمية جيدة، بعدها في حوارات عن الموضوع، والحوار فلسفي أخلاقي. إيش مسؤوليتي؟ إيش مسؤولية الآخر؟ كيف أنجو في هذا المكان؟ لأنه يصير في صراع أخلاقي، أنا كذا ممكن ما أديت مسؤوليتي، أنا خنت الأمانة، أنا. ذي الحوارات اللي مبنية على القيم يجب أن تقيمها وتعرف مرة ثانية إيش قدرتك وحدودك. رائع. طيب، هل التجنب أو الهروب من كذا مكان إذا حسيت إنه يعني يوجد فيه مشاكل، تحسين العلاقات هناك مسمومة، الهروب كذا مرة أو التجنب أو حتى إنك تستقيل من هذه الوظيفة يعتبر يعني ما في ذكاء عاطفي في الموضوع؟ نصيحتي دائما أنه قبل لا تهرب جرب في الناس مهارات جديدة. يعني جرب في هذا المكان إنك تتعلم أشياء جديدة، تتعلم مثلا توكيد الذات، تتعلم ترد الردود المناسبة، تتعلم توقف الأذى. قبل لا تقرر إنك تخرج من المكان اللي تعتقد إنه موبوء، مرن نفسك، خذ هذه المهارات الجديدة، ثم خذ القرار اللي تحتاجه. مم. فالتجنب ما حيحميك، ما حيبني عندك مهارة، بس خوض المعركة هو اللي حيبني عندك المهارة. لا، خضها أولا ثم روح، بعدين اتركهم، بس تعلم. طب لما نجي نتكلم عن المدراء، لأنهم تقريبا هم أكثر المؤثرين في حياة الأفراد العاملين، إيش الأفضل، يكون عندي مدير عنده ذكاء عاطفي أو الأشخاص أو المدراء اللي ما يكون عندهم هذا الذكاء؟ إحصائية على 1000 موظف قالوا 80% منهم قالوا إنه إذا كان مديري عنده ذكاء عاطفي وتعاطف، مو بس ذكاء عاطفي، أنا أحب المكان يصير عندي دافعية أكبر. لكن إذا كان هذا التعاطف أصيل، مو كلام حلو فقط. مم. إذا كان التعاطف بالكلام، فالإنسان يصبح في المكان قلة ثقة بكل كلمة يقولها هذا المدير، يعني يصير المفعول عكسي. أوكي، كثير من الانترفنشنز في مكان العمل تعتمد على تقديم ذكاء عاطفي، دورات ذكاء عاطفي، تدريب كوتشنج في الذكاء العاطفي للمدراء، يحسن الأداء. بس أنا مو مرة أصدق ذا الكلام. ليه؟ مم. لأنه أي دراسة أقدر أسويها الحين وأسوي مجموعة من المدراء وأقول لك إنه تحسنوا وقيسها. الأشياء النفسية قياساتها مهما كانت دقيقة مختلة. كيف أقدر أقيس إيش تغير فيكي مم. من كم جلسة؟ صعب بالضبط، صحيح. جدا القياس، لكنها مقاربة. فالوعي كله خير، الوعي بالذات وبالآخر كله خير، لكن بعض الناس يكونوا متجمدين جدا، فأي معلومة عن الذكاء العاطفي أو أي تدريب في ذا الموضوع حيفرق معاهم. أوكي، جيد، يحقق. تجاريا أخذ تجاريا أخذ مرة ضجة كبيرة مم. الذكاء العاطفي والتدريب على الذكاء العاطفي. في الواقع هو واحد من الأشياء اللي ممكن تفيد الإنسان، بس ترى مو ذي الدرجة. الذكاء التدريب عليها العاطفي. نتكلم. أوكي. ليه؟ مو سهل إنك تغير وعي إنسان. يعني الثيرابي عندك عندك مدير سايكوباث، تدخله ثيرابي، مم. جلسات علاج نفسي، ممكن أنفع له من إنك تجيبه 6 جلسات كوتشنج ذكاء عاطفي، لأنه من وراء قلبه كل شيء. فإذا تبغى تغيير حقيقي، دخل الناس في برامج طويلة للتعرف على الذات وحل مشاكلهم. ليش صار هو كذا؟ ليش صار سايكوباثي لهذه الدرجة؟ ليش ما عنده تعاطف أبدا؟ بعض الأماكن تحتاج هذا النوع من الناس، مم. تحتاج هذا النوع من الناس اللي عندهم انعدام تعاطف. وتلاقي يعني في كذا اضطرابات شخصية كثيرة تنفع لكثير من البوزيشنز.
صح. أعطيني وش البوزيشن. والله يعني أكيد النرجسية في القيادات، لو ما كان نرجسي ما كان كاريزماتيك، كيف حتطالع فيه هو ما يشوف نفسه شيء؟ والكاريزماتيك يطيعونه الناس أكثر. الكاريزماتيك نابعة الكثير من أنواع الكاريزما أو من مظاهر الكاريزما entitlement، أنا حاسة إني أستاهل، ولا يتردد لحظة في إنه يقول أنا أستاهل، صح؟ فالنرجسية مطلوبة في القيادات لحد ما. لو جبت قائد غير نرجسي تماما فأنت اللي حتعاني، لأنه الناس ما حتعطيه القيمة. القيمة. صحيح. الأو سي بي هذا دي باب ما قيل في الغزل عن النرجسية. يعني هذا اللي المفروض نقوله يعني. الأو سي بي دي اللي هي اضطراب الشخصية الوسواسية القهرية ينفعوا كثير في الأشياء اللي فيها مالية وحسابات مراجعات. ليه؟ لأنه هذا الهوس بالتفاصيل والإجراءات حيخلي العمل بدون ولا غلطة. في ذا القطاع اللي هو مو إنساني المالي ما يتعامل مع أوراق في النهاية وأرقام، محتاج فيها أنت هذا النوع من الاضطرابات. مين اللي حيعاني؟ الموظفين الطبيعيين حوالين هذا الإنسان اللي من نفس النوع ما حيعانوا لأنهم يقدسون نفس الأشياء. بس الطبيعيين حيعانوا إنه هذا الإنسان ما يشوف إلا أرقام مثلا، هذا الإنسان دقيق لدرجة الجنون. طيب ما تحسين أساساً الآن في عصرنا قاعدين نسرع بشكل كبير، ما في مجال للتأمل، ما في مجال إنك تجلسين بينك وبين نفسك وتتأملين، ما في مجال إنه يكون عندك وعي في ذاتك. كيف أساساً لو يقولون لك الناس خليك واعي بالأشخاص اللي قدامك، فأنا فاضية الآن أفكر في مشاعري وش قاعدة أحس الآن، أنا قاعدة أغار ولا قاعدة أتنافس ولا قاعدة أعيش حياتي بشكل جيد، ولا بشوف الشخص الآخر هو وش قاعد يفكر اتجاهي. فتحسين إنك لازم تمشين، وهذا شفناها كثير يعني. لو تلاحظين حتى الأشخاص والشركات تشوفينهم قاعدين يمشون حقيقي، قاعدين يعني معليش على المصطلحات بس قاعدين يدعسون ويمشون عادي. هذا يطلع، هذا يموت، هذا يزعل، تلقين الشغل ينسحب من الشخص وينعطى لشخص آخر، ما في مجال للكلام. وأرى إنه الشركات اللي قاعدة تتعامل بهذا الموضوع هي اللي قاعدة توصل، اللي قاعدة تفصل، اللي قاعدة تحاول إنها تقول لا أنا الدوام عندي الساعة 8 والخروج الساعة 5، أكثر من كذا أنا ما أتحمل. اللي ما تفكر بنفسيتك، أنت إيش قاعدة تفكرين الآن؟ فممكن هذا يعطيك تضاد، إنه العمل أحياناً ما يحتاج له هذا الوعي والإدراك، يحتاج له 1 2 3 4، حتى 5 ما يحتاج، 4 ونوقف، وهذا اللي نبغاه منك. نحتاج فرامل. يعني أنت الآن كأنك تتكلمين عن سيارة منطلقة في خط سريع بدون فرامل، من غير شر على أحد، بس قطعاً في نهاية صعبة في ذا الموضوع. والشركات الكبيرة تسوي للموظفين أحياناً تريت ولا ريتريت، تجمعهم في منطقة ثانية في رحلة عشان يسووا هذا الريفليكشن. مو مهم إنك تسوي يومياً ريفليكشن إيش صار وإيش ما صار. نرجع لموضوع التفكير اللي غير مبارك، تفكيره فقط هذا غير مهم، لكن مهم إنك تكون عارف وجهتك. كل مثلا إحنا الحين في نهاية بداية سنة جديدة، تجلس تشوف إيش أنجزت، إيش أبغى أنجز، فيصير أوكي أنت ماشي في دي السيارة المسرعة بس في طريق أعرفه، ما تأخذني طرق الناس. فمو من الضروري إنه يصير عندك وعي بكل شيء يحصل حوالينك، بس ضروري تعرف أنت فين حاط رجولك في ذي الأرض. أنا فين أوقف الآن وفين أبغى أوقف بعد 5 سنين 10 سنين. just visualize. يعني إيه؟ يعني بس تأملها بشكل pictures كده، صور أمامك عشان توصل. إذا قادتك الدنيا بدون ما تسوي هذا التوقف فممكن تكون محظوظ، تكون في مكان جيد، وممكن تتفاجأ بعد فترة إنه سعيك هذا كله في اتجاه خطأ. كثير ناس يتكلموا إنه مثلا أحرقت نفسي لأحد ما اهتم، أحرقت نفسي في عمل ما له مقابل. smarter not harder. في ناس اشتغلوا مرة بتعب، في ناس يسوون نفس المجهود بأقل. سألت مرة طبيب نفسي كيف درست الطب، فقال إنه كنت أقدر أسويها ب10% من اللي أنا سويته. يعني كان ممكن إني أذاكر بطريقة مختلفة، بس أحيانا نحط جهد مرة كبير بسبب اللي قلتيه قبل شوية، القلق هو اللي يخلي الإنسان ما يعرف وين رايح. فلا، لابد من التوقف لتحديد اتجاهات السير، ولا السير ماشي. طيب من خلال كلامنا ما تحسين إنه الأشخاص اللي يكونون عندهم ذكاء عاطفي أقل هم اللي يحققون إنجازات أعلى؟ دائما تشوفينهم، يعني عمري ما شفت أحد قاعد يحقق إنجازات عالية ويكون عنده تعاطف على الموظفين. طب حلو، هذه أهم نقطة. أنت تتكلمي عن التعاطف
مو عن الذكاء العاطفي. مم. التعاطف بقرار الإنسان يحطه فين، يحطه مع موظفينه اللي أقل ولا مع مدراءه. فممكن يعني ما أتفق ابتداء إنه يكون كل ما قل الذكاء العاطفي كل ما زاد المنصب. تتكلم إنه كل ما زادت السيكوباثية، كل ما انعدم التعاطف، كل ما حصل الإنسان على بوزيشنز، لأنه ما حيفكر بالآخرين بهذه الدرجة. وكل ما زاد التعاطف، زي ما قلنا فضيلة بين الرذيلتين، كل ما زاد التعاطف عن المعقول أو عن الضروري للنجاح، كل ما عانى الإنسان مهنيا. فلا، التعاطف قرار، والقرار هذا هو اللي يخلي الإنسان يقدر يصير مدير أو ما يقدر يصير مدير. أتعاطف الآن ولا ما أتعاطف؟ فتلاقي إنه قادر على التعاطف جدا بس مع اللي أعلى منه، لكن غير متعاطف مع اللي أقل منه. اوكي، كيف يتعاطف مع اللي اكثر منه؟ او خلينا نجيبها بسؤال افضل. ايش الفرق بين المدير اللي عنده ذكاء عاطفي او المدير اللي ما عنده ذكاء عاطفي؟ اللي عنده ذكاء عاطفي أصيل جنوين ما حيحرق الناس بدون معنى. يعني دايما عنده كونكشن، نفس العاطفة اللي تحسيها عاطفة أبوية، يقدر وفي نفس الوقت يسحب يده في الوقت المناسب. عندك خيارين أنت كمدير، عندك خيار أنك تصير لاصق في الناس لدرجة أنهم ما يتعلموا شيء، وعندك خيار التمكين، تقرب، تعطي، تبعد. فالذكاء العاطفي الجيد هو معرفة متى يمكن التعاطف، متى يمكن وضع التحدي لهذا الإنسان. نفس اللي يمر في الإنسان في التربية، أنا الآن لازم أرفع يدي وأترك ابني يواجه، ثم أنا موجودة إنه يرجع بعد كذا يتكلم معايا في التجربة. لكن عيش الحياة بالنيابة عن الموظفين هذا خطأ يقع فيه القياديات أكثر من القياديين، إنهم يحموا موظفينهم زيادة عن اللزوم. هذا يكون تعاطف عالي جدا. ما هو المطلوب؟ المطلوب إنه الموظفين يخرجون كمان بمهارات، ما حيخرجوا منها وإنت ما تحط تحديات تماما. فوزنة التحديات هي تعريف لمظاهر السلوك الذكاء العاطفي في العمل. طب خلينا ناخذ جانب المدير شوي. لو كان عندي موظف الآن مقصر في العمل، ولكن أعرف أنه يمر في مشاكل شخصية، كيف أكون الفاصل هنا ما بين أني حتى الحين احنا عندنا مشكلة الآن بالتعاطف، يعني دائما أنا كنت رابطة الذكاء العاطفي بالتعاطف. كيف أنا أكون ذكي عاطفيا معه وأيضا ما يخل عندي جانب العمل، يعني أبغى كمان أحقق إنجازات. هنا القانون يقدم زي إطار للتعامل العادل مع الإنسان. هذا عدد الإجازات المرضية، هذه طريقة التعامل معها وزي كذا. لكن من أدوار المدير الذكي عاطفيا إنه يحث حتى هذا الموظف أو الموظفة على إجادة التعامل مع ضغوطهم اليومية. يعني زي لما يجيك إنسان كل ما تعب له أحد انشلت قدراته، قلق لدرجة انشلت قدراته، ما يقدر مثلا يجي. تعلم أنت كمدير أنك أول مرة حتسمح مثلا، ثاني مرة حتخلي الإنسان يتعامل مع ضغوطه بشكل أفضل. ليش إحنا لما نروح ونصير مبتعثين برا تصير عندنا قدرات خارقة في إدارة الضغوط؟ لأنه عارفين أنه ما لنا أحد، فلازم نتصرف مثلا في رعاية الأبناء، لازم نتصرف في البيت، لازم نتصرف في كل شيء، لازم نسوي كل شيء في وقته. لكن إذا كنت معطي مساحة أعلى من الوسط للإخفاق، ما حد حيتعلم في هذا النقطة شيء. فمن واجبات المدير الذكي عاطفيا إنه يحثني كمان على التعامل مع ضغوطي بشكل جيد. مو كل ما جاني ضغط انهارت قوايا في العمل، فأتعلم أنا أنه أنباني، لأنه ما في ذا التسامح العالي في المكان. أتعلم أني أنا أتعامل مع ضغوطي بشكل جيد، لكن في وزن أيضا. تكرار. جاني ذا السؤال الأسبوع اللي فات من قيادي يقول أنا عندي موظفة يبدو أنه هذه مشكلة مرتبطة بالنساء أكثر من الرجال. أتمنى أنه ما يكون صح. شو يسوون الموظفات؟ الموظفات يغيبون مع كل أحد يمرض. مع كل أحد؟ كل أحد في البيت يمرض يغيبون معاه الأب الأم. وصح، من أدوار النساء الرعاية، فيكونون قريبين. يعني إذا ما عندك أحد يغطي عنك طبيعي أنك تسوين. هذه من الأشياء تخلي ترقيات النساء أقل، يعني عندهم أدوار رعاية دائما غرقانين فيها. فيقول إنه لي سنة أنا أسوي الشغل كله عنها، هو مديرها. أوكي، ممكن إنه عند هذا الإنسان ظرف قاهر، بس ترى سنة نادر إنه يكون ظرف قاهر إلا لو كان في علاج من شيء خطير أو شيء زي كذا. فيقول أنا ماني قادر أجيب أحد بديل، لأنه عندي موظفة محسوب عليا، ولا أنا قادر أتعاطف دائما. هو الآن
قاعد يتعلم دور قيادي مم. بس لسه ما تعلمه بشكل جيد. ليه؟ لأنه سنة وهو يراعي تماما. ففي وزنة بين إنك تخلي الإنسان جاد أكثر تجاه عمله مهما حصل أو لا، عليه أن يعلمها الجدية. ممتاز. طيب لو كان أنا مثلا كشخص أو كقائد فريق، لكن الفريق اللي معي ما عندهم هذا الذكاء العاطفي، تشوفينهم دائما في مشاكل عدة، كيف أزرع ما بينهم هذا يعني كيف أزرع ما بينهم هذا الذكاء؟ ما فهمت ليش تحتاج تزرع ذكاء؟ مثلا عندهم مشاكل معينة، ما عندهم تواصل، الكوميونيكيشن عندهم صعب، في غيرة بين الفريق وخلافها. كيف أبدأ أزرع عندهم هذا الذكاء العاطفي، إنهم يكونوا واعين في مشاعرهم بشكل أكبر، وبحيث إنه حتى الأداء يكون أعلى؟ التدريب يفرق، بس التدريب اللي يفرق في المهارات الأساسية، يعني communication ايوه يفرق. لما تعلم الناس التواصل الصحي مع بعض يفرق كثير فيهم. الريزيلينس، المرونة النفسية، وحتى التدريب في الذكاء العاطفي. بس اللي يستفيد من التدريب هو اللي يبغى يستفيد. فممكن التدريب على هذه الأشياء، بس التدريب اللي يكون حوار فيه ريفليكشن، زي ما تكلمنا كيف ينمو الذكاء العاطفي من خلال حكي القصص عن أنفسنا للورق أو لأحد ثاني، ثم نسمع أنفسنا. وانت تحكي القصة أحيانا تفهمين نفسك. ترى مو سهل ولا هو العادي عند الناس إنهم يفهموا أنفسهم. في ناس يعيشوا ويموتوا وهم ما يعرفون شعورهم الحقيقي، عايش برا جسده، يعني عايش بما يطلب منه المجتمع من تصرفات، ولا عمره يوم وقف قدام نفسه قال أنا أحس بكذا. التدريب في ذا الموضوع يفرق، لكن يعني يحتاج يكون تدريب مطول مرة بالأسبوع عشان تشوفي أنت زي الجروب ثيرابي، عشان تشوفي فرق في أداء الناس. يعني قصدك إنه ممكن يكون المدير أكثر تواصل، بحيث إنه يفهم حتى مشاعرهم ويخليهم هم يعبرون عن المشاعر عندهم أو كيف كل قاعدين شيء يحسون. المدير منيرة، مو كل شيء المدير. كل شيء مدير. نحتاج احنا حيشوف انه يحقق التارجتس ولا حيراعي الناس. نفس سؤالك هذا قبل هو شوي. بالضبط. فممكن اذا هو شاف تقصير عام يسوي احتياجات تدريب، فحص الاحتياجات التدريب. اذا شاف تقصير عام في بعض المهارات يجيب احد يدربهم على شيء، بس ما حيقدر يغطي كل شيء. صح. وهذا الصح. بس ترى صدق احيانا حقيقي قاعدين نحمل المدراء فوق طاقتهم، يعني قاعدين نطلب منهم اكثر مما نطلب من ابائنا وامهاتنا. وهذا الاحتياج الغريب يعني للمدراء للقياده، يعني هذا ترى حقيقي غريب عندنا. وهم مبسوطين بالبوزيشن. مبسوطين انهم مقصودين. يقول لك المرتبه الخامسه في القياده لا يمكن ان يسعى اليها الانسان، يعني يصير ليدر حقيقي ويجون الناس من كل مكان عشان يطلبون مشورته، لانه هذا الانسان يعرفون انه مكرس ويفيدهم. طيب فاذا كان هو انسان واصل هذه ذروه القياده، قادر على قيادتك، حتى وانت لو اشتغلت معه قبل 10 سنين ترجع تقول والله حيفيدني لو سالته الان. هذا هو الالتيميت، الصوره الرهيبه للقياده. أذكر في أحد المدراء ناقشته في مشكلة عندي، فقلت له إنه المشكلة الفلانية وأنا حسيت بشعور غريب وحسيت إنه شيء مو كويس وحسيت. قال لا، كذا ما صارت المشكلة في الموضوع، كذا صار المشكلة في إحساسك أنت. خلينا نجلس نقول ليش أنت حسيتي. بعدين من بعدها اكتشفت إن المشكلة عندي، مجرد إحساسي بالخطأ هذا حاجة قديمة عندي أو صفة موجودة عندي حسستني بالخطر. يا سلام. بس هي ما هي موجودة. هذا ثيرابيست. هذا خيالي المدير. إيه هذا خيالي. هذا نبغى منه كثير، بس مو كل الناس محظوظين. لأنهم يجيهم أحد زي هاجر يقول مهم لا تقدم أكثر من اللازم. لا حيكون ناتشورال موجود فيه، مبني فيه، built in. حقيقي صحيح. طيب لو كان مدير عبقري جدا، هذول دائما نشوفهم في الأقسام التقنية، نشوفهم عباقرة في الأكواد وكيف إنهم يعطونا إياها، لكن في الذكاء العاطفي زيرو. أعتقد إنه أحياناً في منهم يكونون حتى ما يعرفون يمكن أسماء التيم اللي معاهم. هنا كيف ممكن يفيد؟ هنا ما تتكلمي عن الذكاء العاطفي، أنت تتكلمي عن صفة ثانية موجودة دائما في الاي تي المثالي. رجل الاي تي المثالي يكون انطوائي جدا جدا جدا. الانطواء العالي جدا ما يخلي الإنسان حتى يقرأ المحيط، السوشيال كيوز، الرسائل الاجتماعية ما يقرأها، يمشي معك في نفس المكان بس ما انتبه لكل اللي انت انتبهت له. فإحنا نتكلم عن نمط أقرب للانطواء الشديد، مو الانطواء العادي. الانطواء الشديد يخلي الإنسان
منفصل ومنعزل عن المحيط. يعني الأشياء اللي تعلمها إنسان IT يحاول إنه يندمج في المحيط هي بيسكس المفروض تعلمها في الثانوي والمتوسط، وهو يتناقش مع أصدقائه في المدرسة. زي إيش؟ تعلمهم السمول توك، لما تدخل سلم، لا تفجع الناس وانت ساكت طول الوقت. طمئن الآخرين، طمئنهم، لأنهم يشعرون أنك كائن خطر دائما صامت. كل ما كان الإنسان صامت كل ما حطوا الناس عليه عباءات، أكيد أنه شرير، أكيد أنه يخفي، أكيد أنه يخطط، أكيد أنه محزن جدا قديش معاناة الشديدين الانطواء في المجتمع. لأنه المجتمع وحتى في الثقافات بصفة عامة، الثقافة السعودية تعتبر ثقافة اجتماعية. يعني إحنا عندنا اجتماعية أعلى من الآفرج، فلما يعاني عندنا الانطواء يعاني أعلى من الآفرج. فيتعلم، ضروري يتعلم لما يسوي اختبار شخصية يلقى إنه السوشيال سكيلز صفر، يتعلمها حبة حبة. زي ما أقول لك، اللي كان المفروض تعلمها في مرحلة جدا مبكرة. اعزم الناس لقهوة، شفتي هذه الأشياء البسيطة، يتعلمها حبة حبة عشان يرجع مرة ثانية يكون شيء آمن ومطمئن للي حوله. ما يكون يعني كائن هو يعاني من أهداف الإنسان في الدنيا إنه يكون socializing very well، يعني يكون عندي مكانة اجتماعية، وهو يعاني إنه هو تسمعينها أحيانا أسمعها بشكل حزين، مثلا أجيب لهم قهوة، أجيب لهم حلا، بس ما حد يجلس معايا. هو اعتقد إنه مجرد إنه جابها حطها بعيد كمان يكفي كسلوك اجتماعي. هل تكون عندهم هذه الرغبة أساساً؟ yeah. حقيقي ما في أحد انطوائي عندنا. بس حتى الانطوائي يبغى قبول من الآخرين. إيش رأيكم؟ يعني ما حد يبغى يحس إنه، تعرف إيش العقوبة حقت الأطفال لما نحن نسوي تايم أوت؟ هو عزله اجتماعيا، أنت كائن غير جيد، هذا تعدل السلوك على طول. ولا تزال أكبر عقوبة يقدمها الإنسان للإنسان هو العزل، السجن. ليش مساعيد الانطوائي في السجن لحاله؟ لأنه هذه أكبر عقوبة يقدمها إنسان لإنسان. رائع. طيب هل تتوقعين الذكاء العاطفي بتكون مهارة للمستقبل؟ يعني هل ممكن يتم تقييمنا بكرة في الانترفيوز أو في وظائف جديدة على ذكائنا العاطفي؟ بعض الوظائف تتطلب ذلك، وممكن تكون جدا مهمة فيه، خصوصا الوظائف اللي فيها لقاء مع جمهور، لأنها تعتبر أحيانا ترى في انترتشينج في نفس الكلمة تنقال social intelligence أو ذكاء عاطفي أو اجتماعي، هي نفسها، بس ناس يسموها كذا وناس يسموها كذا، تدرس كلها نفس اللب. فإذا كانت وظيفة فيها احتكاك بالآخرين طبعا، بس ما تحتاج مثلا IT مبتهج وسوشيال طول الوقت. احتياج مختلف يعني من مكان لمكان. برأيك الذكيين عاطفيا يصلون أسرع من غيرهم؟ يس، لأنه حيقدر يقرأ الآخر ويسوي زي لما تكون زي لما يكون واحد من الأخوان في البيت يقدر يقنع الأم أو يقدر يقنع الأب، إنه حيستخدم كل هذه القراءة لشعور الآخر في توجيه القرار. ممتاز. أنا حلو هذا المثال، إنه حتى أنا مع الأم أو مع الأب، هذا يعني إنه الذكاء العاطفي أقدر أستخدمه في جميع أساساً أمور حياتي. صحيح. طب لو كنت بمرن هذا الذكاء بشكل معين، كيف أمرنه يعني بأمور حياتي عشان أقدر أنا كمان أكتسبه للمستقبل؟ هذا رقم واحد. رقم اثنين نسيته، فقولي أنت الجواب ونقول حق اثنين. طيب، أول نقطة شفت قبل شوي لما نقول لما يحكي الإنسان قصة عن حياته، زي اللي سألت زوجها حكيني قصة يوسف، قال لها ضاع ولقوه. إذا حكى الإنسان قصة وحط فيها 4 5 6 7 مشاعر يوصل الشعور للآخر، فمن التمارين الأساسية في الذكاء العاطفي إنك تمسك قائمة المشاعر كذا 50 شعور، اكتب لي قصة ودخل فيها 10 مشاعر. حيتدرب الإنسان إنه يحط أشياء جديدة تخليه مقنع أكثر، بدل ما يقول كلمتين ضاع لقوه. تسمعين ناس كثير يقولك ما عندي شيء يقوله، مع انه القصه مليانه، بس لسه ما تدرب انه يحطها في سياق، او يشعر انه تفاهه انه يتكلم عن كل هذه التفاصيل، ما حد فاضي يسمعه. بينما احنا ما يمكن نوصل شيء للاخر بدون مشاعر. فاول شيء تتعلميه يحكي القصه، وتعلميه اثناء حكايه القصه يوصف شعور كل فقره. قصه يعيد القصه انا ما اقدر تتكلمي عن نطاق موظفين او نطاق اطفال. ايه صحيح. موظفين هذا التمرين ترى رهيب. عيد حكايه القصه ومعك قائمه المشاعر دي اضيفها. رائع. قبل ما انهي ودي اعرف
وش الشعور اللي قاعد يمر فيه أغلب الناس الآن؟ من وجهة نظر يعني إن أحد يجي يستشيرك في مشاكل مهنية، هل مثلًا شعور غيرة، شعور غضب، دائمًا اللي تشوفينه شائع، شعور تنافسية، ما أعرف إذا يدخل في شعور الغيرة أو لا، وهل يتم التعبير عنه والّا أنتِ تكتشفينه؟ إحنا نكتشف بالنسبة ما للتنافس. ما يجي يقول لِك مثلًا أنا أشعر في هذا الشعور؟ بالنسبة للتنافس إحنا نكتشف أثناء الحوارات من تريجر أو الشيء اللي يولع التنافس هذا فين. فأنا أشوف إنه فقدان المكانة الاجتماعية المطلوبة في العمل، فمطابقة التصور الذاتي مع الواقع حق العمل، هذه أكثر شيء يتكرر. يعني ممكن أنا في ذهني أبغى أكون كذا وأقدر أكون كذا ومسوي كذا، بس اللي قاعد يعطيني إياه عملي قليل. فمطابقة التصورات مع الواقع، الإحباط الناتج عن ذلك، دراسة الفرص من جديد، تقبل الواقع كمان. هذه مشكلة شائعة وأحس يحتاج لها حلقة كاملة. هذه إيه. حكاية إنه قراءة الواقع، والواقع مليان لا، فرص لا، مو كل أحيانًا الناس. أنتِ تعطين ما أعرف إذا عندنا ناس توهم fresh graduate، بس أحيانًا يجونِك ناس هم fresh، أنا لازم أعطيهم هذا الجزء من العمل، لكن هو يتوقع إنه المفروض يجيني هذا الجزء من ممتاز. العمل، تتكلمي لأنه عن أنا عبقري. يعني ما تتكلمي عن جزء فهذه مرة المشكلة. مهم، إيه. اللي هو التربية المهنية اللي تحصل للمحظوظين في أول 3-4 سنين. يجي الإنسان بأحلامه، طموحاته الغير واقعية عن الحياة، وتواجه الحياة في أزمة منتصف العمر الأولى اللي هي على 27 إنه زيك مليون، لا شيء مميز تماما فيك. فكيف أقدر أنا أجد لنفسي طريق أشعر فيه بالفرادة وأقدر أحترم نفسي، ما أحس إني جزء من قطيع. هذه قصة طويلة مرة، بس داخل حوار. لو كنت محظوظ كفاية بمدير رائع، نفس الثيرابيست اللي قبل شوي تكلمتي عنه، بيقول لك السنة هذه حتصبر فقط، السنة هذه اللي بعدها تقدر تطالب. الآن أنت في مهارات you didn't demonstrate، ما وريتها أحد، في أشياء، فتعطي أدلة على براعتك عشان تبدأ تتسلق السلم المهني. أحيانا أحس إنه في ناس قادرين إنهم يصنعون من أي شخص موظف رهيب. فهذه التربية المهنية لو حصلت لك في أول مهنتك، مدير يقدر يخرج أحسن طاقاتك، روعة. أتمنى إنه في زي معسكرات تدريب. إيه، لا، القادة فيها مشاكل، صحيح؟ معسكرات تدريب تخلي الناس تتطور مرة في أدائها، لأنك هذه السنتين 3 الأولى تتعلم فيها كل شيء، وتقدر أو ما تقدر عاد. في ناس ما يمروا على هذا النوع من القيادة، فيبدأ يصدق برضو أشياء ما هي حقيقية ولا واقعية عن سوق العمل لفترة طويلة. صحيح. طيب، ختاما لحديثنا ودي أعرف إذا كان في مقاييس أو أشياء معينة تقيس لي ذكائي العاطفي عشان ما أحس إني حلو. ما في الوعي هذا. في مقياس مشهور الذكاء العاطفي، وأعتقد إنه في نسخة مجانية موجودة. حلو إنكم تسووه من باب الاستدلال. يعني إيه؟ تعرف الخلل فين؟ هل هو في فهمك أنت أو في لنفسك أو في فهم الآخرين أو في الفقرة الثالثة emotional regulation، وهنا يبدأ عملك. في مقاييس حلوة ممكن أحطها تويتر إذا على الحلقة. إيه. لأنه أحيانا نقول مو معاك أنت يعني، بس نقول كثير أنا بنحطها ويجون يسألون عاد بالتعليقات وينها، طيب ليش ما انحطت؟ عاد تذكرونا. خلاص أبشري. إذا في مقاييس إيه، في معينة. مقاييس طبعا، في كثير نقاش عن المقاييس. في مقاييس مدفوعة وأسعارها جدا غالية، كل المقاييس النفسية أسعارها غالية، لكن في نسخة مجانية تعطيك مقاربة. هل لو دقينا عليك وسألناك بعض الأسئلة ممكن تقولين أنت عندك ذكاء عاطفي أو لا؟ ما يكفي. لازم. أسئلة الحال كذا ممكن جلستين 3 عشان نوصل لتصور واقعي عن في كثير من الكوتشز الحين ياخذ جلسة لحاله مع المدير أو مع الشخص، وجلسة في وسط العمل عشان يراقب هو مطابقة الواقع للحق اللي يرويه الإنسان عن الواقع. رائع. طبعا دائما أستاذة هاجر عبقرية كلامك وفهمك للأسئلة حتى لو كانت سطحية بالشكل الكافي يكون عمقها أكبر معك أنت. لما نجي نتكلم عن الذكاء العاطفي فنختصرها بكلمة واحدة: لما تكون ذكي عاطفيا أنت ما تأثر على نفسك فقط، أنت راح أكيد يعني ما فيها جدل هذه الكلمة راح تؤثر على الآخرين. شكرا. يعطيك العافية. شكرا للأسئلة الرهيبة.